السلام عليكم. عليكم السلام دولة الرئيس، حياك الله. الحمد لله على السلامة كابتن. الله يسلمك، الله يسلمك دولة الرئيس، الله يحفظك. معود قلقتنا من البارحة. اي والله دولة الرئيس، جاي نصور هذا برنامج بودكاست مع حيدر وتكهربت بالإنارة، وبعد الحمد لله. ان شاء الله، ان شاء الله خفيفة. لا لا، الحمد لله، خفيفة خفيفة، عدت على خير. لا لا، عبرت عبرت ان شاء الله، الحمد لله. ايه، دير بالك إيه. والله استاذ حيدر قال لي دير بالك، ال wire مزلوغ، بس انا بعد ما منتبه، وتعرف تصوير وكذا وهاي، والبرنامج هذا كله جاب صدى مال بودكاست مع حيدر. اي، شكلت ال wire بالكهرباء والمزلوغ بالقاع، دست عليه فتكهربت. المزلوغ بالقاع يعني مو بالنقل. امير عادل يدري بي مزلوغ بس ما قال لي، هي المشكله بعد. والله يا دولة الرئيس كلهم قاموا يضحكون عليه، مو بس انت. انا تكهربت وهم يضحكون عليه. لا وش ماله، حيدر جايب له خشبه يريد يضربني بيها، قلت له عمي تكتني هاي الخشبه. يلا طيب، ان شاء الله، اخذ راحتك، اخذ راحتك. الله يطيب خاطرك، اشكرك اشكرك دولة الرئيس، الله يحفظك. كان بفضل الله ودعائكم، الحمد لله عدت على خير، الحمد لله، الحمد لله. امان الله، امان الله، على روحك، مع السلامة. في مان الله، في مان الله دولة الرئيس، الله يحفظك، على راسي.